حصل مساندة والروح. هو احمد حسن اللي سجل في جنوب افريقيا. جول عالمي. سلام عليك يا احمد يا حسن يا عالمي. والله صقر يا ابو حميد، صقر السقوط. ملعب الصقر مع أحمد حسن على راديو مصر. راديو مصر في كل مصر. لسه مكملين معاكم، وطبعا اكيد في اجواء المنتخب وفوز للمنتخب الاول، وزي ما قلنا فوز لاستعادة الثقة وفوز معنوي للمنتخب الاول للجهاز الفني واللاعبين. ونفس الشيء طبعا اكيد منتخب الاولمبي اللي بيمشي بخطى ثابتة، واعتقد ان هو ناس مبسوطة وفرحانة بالمنتخب الاولمبي وبمجموعة لعيبة اللي موجودة في المنتخب الاولمبي. ولكن خلينا كمان بما ان احنا بنتكلم على المنتخب الاول نروح للمدرب العام السابق للمنتخب الاول كابتن اسامه نبيه. كابتن اسامه تحياتي ليك. تحياتي ليك كابتن احمد، وتحياتي لكل مستمعيك الكرام. وطبعا المدير الفني لنادي زد. الماتش الجاي انت هتلعب باف سي مصر، لسه هتلعب باف سي مصر برضه مش زد. والله ان شاء الله ربنا يكرم باذن الله نعمل حاجه كويسه. تكوين فرقه من البدايه طبعا بيبقى فيها صعوبه شويه. 8 ايام بتشتغل على تكوين فرقه من 15 لعيب ولا 17 لعيب. صحيح. الموضوع بيبقى صعب شويه وضغطه كبيره. هاخدك يا كابتن اسامه ونروح لزد ونتكلم باستفاضه مع بعض، ولكن خليني طبعا انت عشت مع المنتخب فتره من افضل فترات طبعا وهي الصعود لكاس العالم مع هيكتور كوبر، ووقتها حصل نوع من انواع الانتقاد لشكل خطه هيكتور كوبر، ويمكن انا اتقابلت انا وانت وقلت لي هي دي القماشه المتاحه بالنسبه لنا اللي نقدر نلعب بيها بالشكل ده دلوقتي. وقدرتوا ان انتوا توصلوا لكاس العالم، وقدرتوا ان انتوا توصلوا للفاينل الافريقي في 2017 مع الكاميرون، وخسرتوا طبعا اللقاء الاخير، ولكن استراتيجيه كانت ماشيه وناجحه مع هيكتور كوبر. شفت الماتشين بتاع المنتخب وانت عشت مع اللعيبه دي كلها وحافظ اللعيبه دي كلها كابتن، شفت الماتشين الاول والتاني مع المنتخب ازاي، وشايف شكل المنتخب هيكون ايه الفتره الجايه؟ وانا شايف ان في مجموعه لعيبه مميزه ونقدر نطلع بشكل افضل من كده بكتير. بداية حابب أبارك طبعا للكابتن حسام البدري وجهازه الفني، وأبارك لجماهير الكرة المصرية امبارح على النتيجة والأداء الجيد جدا في مباراة توجو، مباراتين المتتاليتين ورا بعض. أكيد. حابب برضه أبارك للكابتن شوقي غريب وجهاز الفني برضه على مباراة البرازيل، أداء مميز جدا. زي ما أنت بتقول يا كابتن أحمد، أنا شايف إن الكرة المصرية في الوقت الحالي ماشية بخطى ثابتة بشكل كويس جدا جدا. عندنا جيل دلوقتي مع المنتخب الأول، عندنا استمرارية جيل آخر مع المنتخب الأولمبي. تخيل إن إحنا نقدر عندنا بناء قوي جدا في 10 أعوام اللي جاية أو 10 سنين اللي جاية، نقدر يبقى عندنا بناء قوي جدا. عندنا مجموعة لعيبة في المنتخب الأول والأولمبي يقدروا يفرزوا بطولات قارية، زي نحاول يقدروا يوصلوا للجيل اللي هو 6 و8 و10. عندنا فرصة جيدة جدا في الوصول لكاس الامم بشكل كويس، وعندنا فرصه جيده ان شاء الله بالاجيال اللي موجوده دي ان احنا نوصل كمان 2022 في قطر باذن الله. ان شاء الله باذن يعني الله. احنا عايزين تواصل بس بمجرد ان انت تكسر حده الابتعاد عن كاس العالم اعوام متتاليه. تخيل وصلنا 22 وعندنا جيل قادر ان هو يوصل سواء الاولمبي او الاول. صحيح. هيبقى عندنا استمراريه بشكل كبير، نقدر نوصل كل 4 سنين ونشتغل من هنا يا كابتن. يعني احنا اشتغلنا يمكن من ساعه ما انتهينا في 2018، نقدر نشتغل من دلوقتي كمان لحد 26 ولحد 30 باذن الله. ربنا يدينا ويديكم العمر كله ان شاء الله باذن الله. عندنا اجيال قادره على دوت. كابتن حسام البدري عنده جرأه. الكره المصريه كلها يا كابتن احمد. طيب فنيا يا كابتن اسامه، فنيا في اللقاء الاولاني يمكن الناس كانت متخوفه، الناس شافت شكل اداء المنتخب مش مطمئن، الناس قلقت، ناس كتير يمكن اتكلمت بعد المباراه، ناس كتير انتقدت بعد المباراه، واعتقد ان احنا ما ظهرناش بالشكل الجيد. المباراه الثانيه زي ما انت قلت كان في تغييرات، في منها الاضطراريه وفي منها طبعا اللي دفع بيها كابتن حسام بشكل فيه جراءه، لان يمكن انا قلت ان في تعاون كبير من الجهاز الفني بالنسبه للكابتن حسام في اختيار التشكيل.
فظهرنا الحمد لله بشكل جيد، قدرنا ان احنا نكسب 3-1، قدرنا ان احنا نحط قدم في ان شاء الله الكاميرون 2021. الاختلاف ما بين اللقاء الاول والاختلاف الثاني ايه فنيا يا كابتن اسامه؟ والله يا كابتن احمد، انت كل لعيب في منتخب مصر بينضم في منتخب مصر هو نمره واحد. تمام. فالناس متخيله ان انت لما بتضم العناصر بيبقى عندك نمره واحد ونمره اثنين، لا احنا الحقيقه كلهم بيبقوا نمره واحد. عشان كده التخوف اللي حصل من التشكيل الاضطراري او التشكيل اللي اختاره الكابتن حسام بدري امبارح وحرص او خوف الناس من شكل التشكيل، لا الحقيقه اللعيبه اللي موجوده تبقى كلها على قدر المسؤوليه وعلى قدر العطاء وقدر التنفيذ اللي كابتن حسام شايفه في المباراه. تمام. التحرر من الضغوط، انت فاهمني ازاي؟ المباراه اللي احنا الاولى اللي احنا كسبناها 1-0 كان فيها ضغط نفسي وعصبي سواء على اللعيبه او على الجهاز من البعد الفتره المنافسه او بعد فتره المشاركه مع المنتخب. تمام. لكن بالنتيجه الايجابيه اللي انت فعلتها برغم ان الاداء ما كانش مظبوط اديتك افضليه في الاداء المباراه. كل واحد امبارح كمان نزل امبارح سواء مضطر ليه كابتن حسام البدري، وما اعتقدش ان هو كان مضطر لحد لانه غير جنب التغييرات الاضطراريه مجموعه مميزه من اللاعبين اللي حواليه. صحيح، يعني قفشه مكان عبد الله السعيد، محمد شريف مكان زيزو، دي التغييرات اللي هي يمكن ايمن اشرف مكان احمد فتوح، دي التغييرات، واحمد حسن كوكا طبعا مكان مصطفى محمد، والباقي طبعا كانت كلها تغييرات اضطراريه ما بين اصابات وانذارات. امبارح كل واحد عايز يقول كلمته صحيح من خلال ادائه ان هو نمره واحد برضه زيه ويقدر لا يقل عن اللي بيبدا ولا يقل عن اللي بينزل. كلهم ادوا امبارح بشكل كويس جدا. هو خاض الطريقه بشكل المباراه بشكل رائع من التنظيم الدفاعي والتحولات الهجوميه السريعه اللي اتعملت، استغلال المساحات اللي في ظهر خط ظهر توجو والاخطاء في التمركز وعلمه الشديد باندفاع فرقه توجو لانها تكون اخر فرصه ليهم في المنافسه او التواجد في المجموعه بشكل جيد جدا. هو عارف ان هم في ملعبهم هيندفعوا، وانت عارف يا كابتن احمد ان الفرق الافريقيه عاده في ملعبها بيبقى عندهم صحيح. والدليل على كده يا كابتن اسامه ان اغلب يعني الاهداف اللي احنا لاحظناها كلها من اخطاء دفاعيه، يعني عارف انت ايه كارثيه يعني. بالظبط كده. انت لما بتبقى بتلعب تحت ضغط دفاعي بشكل كبير جدا، زي ما قلت لك اخر فرصه معاهم مدرب كبير، اخر فرصه ليهم في تواجدهم في المجموعه بشكل جيد. انت عارف لما بيبقى في ملعبهم بيبقوا هم كمان مضغوطين. صحيح. واحنا بنشغل مخنا وعقلنا في الحاجات اللي زي كده بشكل جيد جدا، فادار اللقاء الكابتن حسام بشكل رائع. صحيح. وانت عندك كمان لعيبه خفيف بتمتاز بخفه الحركه، يعني عندك تريزيجيه، عندك محمد شريف، عندك قفشه، كلهم لعيبه بيمتازوا بخفه الحركه، واعتقد ان ده بتفرق بشكل كبير مع المنتخبات الافريقيه. وكمان نزول رمضان صبحي اعتقد بعد كده برضه اضاف بشكل جيد. طبعا. طيب كل التوفيق اكيد لمنتخبنا، وبنبارك طبعا اكيد لكابتن حسام البدري على فوزه، وكابتن شوقي غريب كمان على فوزه. واعتقد زي ما انت قلت وعندنا كمان نهائي افريقي، بنعيش لحظات حلوه وبنعيش لحظات طيبه. خليني بقى اخدك في الكام دقيقه الباقيين دول زد، وانت يا دوب لسه جيت كده اتحطيت في النار، ويمكن طبعا انا عشان متواجد معاك انا عارف بالظبط انك انت لسه بتكون فريق جديد. عندك لقاء الزمالك بعد كام يوم، تلعب نادي الزمالك في قبل نهائي كاس مصر. فبتستعد ازاي وبتحضر ازاي؟ وانا عارف ان المباراه دي يمكن احنا او اداره نادي زد هي مش حاطه اي مسؤوليه خالص، لان في الاخر انت لسه بتجمع فرقه جديده، انت لسه يا دوب بقالك 8-9 ايام فقط لا غير. فبتستعد ازاي للمباراه دي، وايه اهدافك في الفتره الجايه مع نادي زد؟ والله طبعا بشكر المسؤولين في اداره نادي زد على الثقه الغاليه اللي هم منحوها لي في الفتره اللي فاتت. الحقيقه زي ما انت عايش معايا 8 ايام صعبين جدا وفيهم شغل كتير جدا، ان انت تكون مجموعه لعيبه مكونه من 15 ل 17 لعيب، تكون وتختار وتشوف وتمرن، ففيها صعوبه كبيره جدا. لكن احنا عندنا اهداف في خلال المرحله اللي جايه. احنا المباريات اللي جايه اشتغلنا مباراتين وديتين، ومباراه الزمالك بنعتبرها برضو من المباريات المهمه
ان شاء الله نحاول نخلي شكلنا جيد فيها بشكل كويس جدا، بشكل تنظيمي على الاقل بشكل كويس جدا. لعيبه لسه ما وصلتش لاي درجه من درجات الانسجام. صحيح، انت بتتكلم في 9-10 تمام يا كابتن اسامه، مساله بالصعبه يعني. ده في فرق لاحمين موسم في موسم وشغالين دلوقتي في الدرجه الاولى الممتاز به. بالظبط كده. لحد امبارح انا بيخش لي 3-4 لعيبه هينضموا للفريق، في ناس سعيده بدنيا، في ناس لسه ما خدتش حاجه فنيه. الموضوع فيه شويه شغل قوي شويه. خليني اقول لك كمان، لاني اغلب الناس اللي موجودين كلهم طبعا يا كابتن اسامه يعني كلهم لعيبه كوره وكلهم كرويين، سواء كابتن حازم امام، الكابتن سيف زاهر، كابتن عماد متعب، يمكن الحمد لله انا موجود برضه مع الناس اللي موجوده. فانا شايف ان احنا متفاهمين ده، وبالعكس يعني احنا شايفين ان مفيش اي ضغوط خالص. هي مباراه تكميليه احنا اتحطينا فيها، انما اكيد انت برضه من جواك بتسعى انك انت البدايه دي تظهر بشكل جيد وبشكل كويس. هو اهم حاجه في البدايات ان انت تحاول تقول شكل في النظام يعني. صحيح. يعني التطوير ده بيحصل بالشغل، لكن الوقت زي ما قلنا ضيق. لكن اهم لا، انا قصدي ان احنا متفاهمين الوضع وعايشين معاك الوضع اللي انت فيه، فبالتالي مفيش ضغوط عليك يعني. هي في النهايه انت بتلعب فريق كبير، انت بتلعب فريق وصل فاينل افريقيا، بينافس على البطوله الافريقيه، فبالتالي احنا متفاهمين ده. وبالعكس يعني في ايا كانت النتيجه وايا كانت الوضع يعني احنا كنا في جلسه كلنا اتكلمنا في الاول وفي الاخر، عارفين الظروف اللي انت اتحطيت فيها وعارفين الموقف اللي محطوط فيه النادي، لان احنا برضو انت عارف كان لسه اف سي مصر هناخد مش هناخد، الناس لسه كان في شويه حاجات كده. انما في النهايه انا اعتقد انك انت بذلت مجهود كبير في ال10 ايام دي، انك انت تلعب كمان انت ما بتلعبش مباراه سهله، انت بتلعب مباراه ضد نادي الزمالك اللي بيستعد لنهائي افريقيا. نتمنى ان احنا يا رب يكون في مردود ايجابي في المباراه دي، نطلع منه معنويا بشكل جيد. اسم الزمالك اسم كبير جدا ومسؤوليه برضو. اللعيب لما بيلعب قدام الانديه الكبيره الزمالك او الاهلي او الفرق الكبيره بيبقى عنده نوع من انواع المسؤوليه. اتمنى ان المسؤوليه دي تكون موجوده اثناء اللقاء، وزي ما انت بتقول وزي ما احنا كنا عندنا جلسه امبارح، مفيش اي حمل نفسي او معنوي من خلال اللقاء. لكن ان شاء الله لا على الجهاز ولا على اللعيبه كمان يعني نقدر ان شاء الله يكون قدر المسؤوليه. ويعني لان يا كابتن اسامه كمان في استراتيجيه لزد، ان هو الاعتماد الاكبر برضو على قاعده الناشئين اللي انت كنت لسه بتتكلم فيها، ان احنا عايزين نقول في 2030 احنا دايما بنوصل، ودايما المنتخب عنده قوام، ودايما فده الهدف الاهم بالنسبه لنا. واعتقد ان ده اللي انت برضو انت عندك مجموعه لعيبه كتير من صغار السن هيبقوا موجودين معاك. دي حقيقه. واحنا اثناء التكوين يا كابتن احمد بنعتمد على الاستراتيجيه ديت، وبنعتمد على ان عندنا قطاع محترم جدا في نادي زد هيفرز عناصر في الفتره اللي جايه او الفتره القادمه بشكل كويس جدا هتساعدنا وتساعد الكره المصريه. انا كمان اثناء تكويني هتلاقي عناصر كتير مواليد 97 و98 و99، فكل دوت ان شاء الله بنبني استراتيجيه ان شاء الله تساعد النادي في المستقبل على افراز عناصر تخدم الانديه الكبرى وانديه ومنتخباتها ان شاء الله الفتره اللي جايه. وده اللي انا لمسه وحاسه من مجلس اداره نادي زد المحترم، ان هم عندهم رؤيه وعندهم استراتيجيه. نتمنى ان احنا نكون شركاء في البناء دوت في مشروع كبير جدا يخدم الكره المصريه، وعندنا توأمه مع انديه اوروبيه كمان. فعندنا قاعده ان شاء الله هتساعد الكره المصريه في الفتره اللي جايه بالفكر الرائع من قبل مجلس الاداره المحترم اللي موجودين، وزي ما انت ذكرتهم بالاسم كلهم ناس على قدر كبير من الوعي والفكر والاداء الدولي اللي مر بيهم بشكل كويس. فان شاء الله يا رب نكون نواة جيدة جدا للكرة المصرية اللي أنا بكلمك فيها خلال ال10 سنين اللي جايين إن شاء الله بإذن الله. كل التوفيق ليك كابتن أسامة، كلنا في ظهرك إن شاء الله بإذن الله، وتعمل حاجة طيبة وحاجة كويسة، وإن شاء الله نشوف نادي كمان زد بيقدم مجموعة ناشئين لكل المنتخبات المصرية بإذن الله إن شاء الله. كابتن أسامة نبيه طبعا مدير الفني لنادي زد، كل التوفيق ليك في المباراة القادمة. قبل ما نسيبكم احب اشكر طبعا رئيس التحرير محمد الداكا، الاعداد احمد حسين، علي راضي، سوشيال ميديا يوم الصيد محمد صالح، هندسه اذاعيه محمد مصلحي، ملعب الصقر انتاج A1 ميديا لايت. اشوفكم على خير، السلام عليكم.